بالنسبة لحي المهندسين، خط متنقلات القبلة بصرة 400 132 KV trip رقم 1. بالنسبة للمحطات اللي خارج العمل هسه حاليا، محطة البريد زائد محطة الشهداء زائد القبلة والمهندسين، ذني خارج العمل جاي برمجة 2 ب2، وإن شاء الله راح يكملون الأخوة بالشبكات وينعادن الخطوط للعمل.